السلام عليكم ورحمة الله. وانا سيدي الهندي وافي قرب السمع زيد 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 زيد. الهندي اش غنقول لك، راه ال vrai، خليني من داك العادي. انا بالشواروفسكي باش نضرو شي حاجة ناضيه مليحة مليحة، خليني من داكشي اللي كيطير وديك الهضرة كلها ما عندنا ما نديرو. 4 المترو بصح، 4 المترو. نعم سيدي، فهاد الهندي هذا شي حاجة اللي هي صاري واعرة. شي اللي كيتربع شوية سمعي باش يبان لي من كيدير هاد ال fichier هذا، وباقي الوينات ان شاء الله ديالو زوين. كزياد اللون، الناس صحاب ال flashy، صحاب الفيشيا، شي حاجة تكون attirant شوية، وباقي اللوينات. انا سيدي هذا هو قرب قلب هاد الزواقه ديال الزواقه، راه ما مطلياش هاد الزواقه هادي. قرب ليا الزواقه، الله يرضي عليك هاد الدابة. سمع، شوف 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 الزواقه، شوف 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 زواقه كتصح، زواقه شي حاجة مضو. خليني من داكشي العادي اللي درنا. غادي السيدة ما يرخ الزيت، شوف هي ما يرخ الزيت كيديرو ديما العبار 4 المترو، هنا مترو فقط، انه كيكون فيه الطول ويكون فيه العرض. هذه حاجة مفروغه. الناس صحاب الاحمر اللي قال البارح واش كاين الاحمر، الاحمر هو كاين الاحمر بالخنجر. انا ركزوا معايا، الزواقات الخنجر، ننظر شي حاجة مليحة، عبار وافي، اللوين راقي، وراه بال doublure ديالو. الثمن ان شاء الله غادي يكون له واحد الثمن ما يطيحش في البال، ما غاديش تخيلوه كاع. الثمن خليه مفاجئ، ما غاديش نقولوه في الفيديو. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. بالنسبة للثمن، ها واحد ال cachemire، cachemire ديالو كيدير، ها بوردو، لوينات ناضيين. قرب اخا اسماعيل، ها الكحل، الكحل العالوي فيهم هو الكحل، الحاجة اللي ما فيهاش الكحل راه ما تيبش، ما تيب ما والو. شوف الكحل ديالو كيدير هاد ال noir. شوف هاد الزواقه بالخزي وبالفيشيا، التوب كيدير، التوب كيضحك. العبار ديما وافي، ديما العبار كنقول لكم راه وافي. يعني اي حاجة بديري فيه، ديري فيه لبسه، ديري فيه قفطان، يعني يجيك مخير كلوش، شي حاجة عريضة مليحة تمتع لي مع راسك. شوف التوب كيدير، وراه التحت ديالو مازال ما درناش. علاش؟ حتى كيختار ال client اللون اللي بغا في هاد اللون اللي فيه، عاد كنديرو التحت ديالو، كيبقى هي التوب بوحدو. من بعد عاد كيختار ال client اللون، كاين اللي بغا يدير الفيشيا، اللي بغا يدير الكحل بالكحل، كاين اللي بغا يدير الخزي. المهم شي اختيار كيبقى ال client. زيد اسمعي بلا ما نجبدو هادو. واحد الفيشيا وفي، شوف واحد ال vert eau، ال blanc cassé بالنسبة للعروسه، البيج، كاع اللوان ديالو كاين. واحد ال bleu marine تا هو مليح، bleu mauve مخير، راقي راقي راقي. ودرنا مع هاد اللبسه هادي راه ما كايناش في السوق، راه ما تقولوش ليا كاينه، ما مطلياش. ها هي هاد اللبسه هادي درناها معها، فيها رواقيه وزوينه، حتى هي كتنافس ليا الهندي. نعم سيدي، شي حاجة اللي هي ناضيه في اللوينات ديالها، والثوب فيها راقي، اللوينات كلهم ملاحين فيها اللون، مخلطين فيها اللوينات. ركزي هنا خاصنا على رجليك، فيها لوينات مفتوح مغلوق اللي بغات خاطر، كاين اللوين كلهم ما كاين ديالها. العبار فيها حتى فيها مترو و40 على 3 المترو ديال الطول. لوفا شوف اللوين كيدير. بالنسبة للناس اللي كيبان لنا شي لوينات يكونوا pâles باردين، شي حاجة رقيقه، شوف اللوين كيدير، شوف الزواقه كيديرها، والعبار والتوصيل فين ما كنتي. يعني التوصيل كتوصلك البياسه حتى للدار عاد كتخرج، 40 درهم ديال livraison. انا نعم سيدي، ال blanc cassé بالنسبة للعريسات، ال blanc cassé رائع. هذا ال blanc cassé هذا مبرع، هذا ال blanc cassé كيدير. قرب خاصني بعد شوية، بعاد باش تبان تخشيطه، بعاد بعاد، زيد زيد، هز فوق زيد، نشوفوا دوك الناس ديالنا بعد. هز هز، شوف كيف كيدير، شي طايحة حرير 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 حرير، شي حاجة حريريه. خلينا داكشي واقف، ماشي في l'organza مخدومة ولا في شي موسين عادي، مخدومة في الثوب اللي هو راقي وزوين. شوف الثوب كيدير، اللوينات راه باقي اللوان، يعني اللوان كاينين. ودرنا معاهم هاد المبرة حتى هي، كنمشيكم دابا هي ال tendance، كنمشيكم دابا هي ال tendance. انا هي التكيشات اللي كيتلبسو دابا، هاد الزواقه اخر زواقه في الجوهرة ديال المبره. عاد كاينه اللبسات الحرير، اليوم خاصي بالتكشيط، اللبسات الحرير في اللوان، يعني جميع اللوان ديال اللبسات الحرير هادو كلهم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الخاص، نوريه اللوينات ديالهم فيها شي 16 لون. المبره فيها اللوينات، قرب اسماعيل اللوان ديال المبره، المبره باللوان ديالها وكل شيء. هادشي راه فيه واحد الثمن اللي هو رفيع، الثمن ديال ال client ديال اللي بيلبس. وهادي راه ما نهضروش في هاد اللوين هذا، راه هذا دون عباد الله، هذا خصو يتسرح. هذا vert eau شيبي bleu ciel، ما عرفتش هاد اللون، ما عرفتش نقول لك كاع هاد اللون هذا شنو كيدير. الثقة ديال الثوب كيديرها. خلينا من ديك المبره العادية، داك الشيء الحرير من التحت، شي حاجة حريريه ولا marque. انا ديال la marque السمايل، شي حاجة راه ناضيه في la marque. التحت ديالها ماشي كنديرو اي شيء. يعني اللي هو ناضي ومليح. بياسه ناضيه فيها 18 لون والاخرى فيها 16 لون. هاد الحرير هاد الهندي راه شفتوا اللوان ديالو، هاد البياسات الحرير شفتوا اللوان ديالها. قطع الله يجيب السلامه.